السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله جايبة لكم موديل جديد من المربعات، مربع القلوب وغرزة البف. زي ما احنا شايفين قد ايه جميل وفي منتهى الجمال والرقة والشياكة. المربع بتاعنا لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير أو شال مستطيل، وممكن تكوني منه حاجات كتير جدا، يعني ممكن تعملي منه كمان مفرش سفرة، هيكون في منتهى الجمال والشياكة. زي ما احنا شايفين المربع بتاعنا بيعتمد على غرزة السلسلة، بيكون هو طبعا الفراغات دي وغرزة البف وغرزة العمود بلفة. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نشرح المربع، ونعرف كمان طريقة تشبيكه، ونعرف كمان الجزء اللي في المنتصف اللي هي بتكون فيه 4 زوايا ما بين المربع ده والمربع ده، والمربعين اللي بيكونوا فوق هنقدر نشبكهم مع بعض ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة بنبتدي نعملها في المربع بتاعنا النهاردة هي دائرة سحرية. على 2 من الاصابع باجي بلف الخيط بتاعي، بسيب منه مسافة، وباخد صباع او صباعين على حسب ما انتي حابة تشتغلي على صباع او 2، وابتدي الف الخيط بالشكل دوت للخلف وارجع تاني للامام. بجيب الخيط بقى مش جنب بعضه، لا بجيبه عكس بعضه بشكل حرف الاكس وارجع تاني للخلف. هلف ايدي الناحية التانية كده تكون عندي حلقتين. بدخل تحت الحلقة الأولى وأسحب الحلقة التانية من فوق، يعني بكون فوق التانية وأسحبها من تحت الأولى تاني. هلف إيدي وواحدة واحدة أطلع الخيط من إيديا الاتنين، من صباعيني الاتنين زي ما احنا شايفين، وأتأكد إن طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين، بيمروا من داخل الدائرة السحرية. طرف الخيط الصغير بحافظ عليه عشان يقفل لي الدائرة السحرية في النهاية، أما طرف الخيط المتصل بالبكرة برفعه على إيدي وابتدي أشتغل كده. طبعا عشان اقدر اشتغل داخل الدائره السحريه لازم اقفلها. طيب عشان اقفلها بعمل ايه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط واخرج منها، بكده بكون عملت سلسله. السلسله دي قلناها كتير مع بعض، لكن بقولها برضك للبنات اللي لسه اول مره يتابعوني. السلسله دي بتقوم معايا بدورين، الدور الاول هي بتقفل الدائره السحريه، والدور التاني بتكون جزء من ارتفاع الشغل اللي هنشتغله. طيب احنا في البدايه هنشتغل عمود بلفه وبعد منه سلسلتين، وارتفاعنا للعمود بلفه بيكون 3 سلاسل وسلسلتين يعني 5، ارتفعنا منهم واحده يبقى فاضل لي 4. 1 2 3 4، يبقى انا كده العدد الاجمالي بتاعي 5. هدخل بقى داخل الفراغ بتاعي داخل الدائره السحريه، هكون 7 غرزه عمود بلفه، بعد كل عمود منهم سلسلتين. ازاي بنشتغل العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده لانه عمود بلفه واحده بقى معايا حلقتين. بدخل داخل الدائره السحريه وبيكون الخيطين معايا، الخيط اللي هو طبعا البدايه دوت واللفه اللي احنا لفينها. هلف الخيط واخرج معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم سلسلتين. 1 2 وارجع تاني. انا كده كونت كام عمود بقى؟ ده اول عمود اشتغلته طبيعي، لكن ما ننساش ان اول 3 سلاسل هم اول عمود عندي. يبقى كده 1 2، احنا طبعا هنشتغل 7 لكن في النهايه الاجمالي هيكون معانا 8. ليه 8؟ لان احنا ال3 سلاسل الارتفاع هيكونوا اول عمود عندي. يبقى كده 3 سلسلتين. 1 2. طيب الدائرة السحرية بتاعتي واسعة شوية، طرف الخيط بشده وبضايقها كده. 4 1 2 5 1 2 سلسلة كده. 1 2 3 4 5 6 1 2 سلسلة 7 1 2 8. يبقى بعمل ايه في السطر الاول؟ 5 سلسلة وبعد منهم بشتغل 7 عمود بلفة، وبعد من كل واحد منهم سلسلتين. 1 2 3 4 5 6 7 8. ليه بقوا 8؟ لان انا ارتفعت سلاسل ارتفاع ال5، تالت سلسلة منهم هتكون ايه؟ عمود بلفة. 3 سلاسل الاولى. بعد كده بشد بقى ايه؟ الخيط البداية ده، قفلت مركز او سنتر الدائرة بتاعي. طيب انا عشان اروح من العمود ده للعمود ده، احنا اتفقنا ان بعد كل عمود باخد سلسلتين. 1 2. هروح لتالت سلسلة ارتفاع، يا اما تعدي من تحت او تعدي من فوق، تسيبي 1 2 وهنا في رقم 3 بتدخلي بترفعي الحلقة الأمامية كده، وبعد كده تنزلي من تحت الحلقتين اللي وراها، تسحبي الخيط وتخرجي من الحلقة اللي على الإبرة بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي هبتدي اشتغل على السلاسل، مش هشتغل على الغرز نفسها، يعني همشي بمنزلقة لغاية أول سلسلتين.
وهبتدي ارتفع 3 سلاسل، 1 2 3، وهشتغل غرزة باف داخل المكان دوت مكونة من 5 لفات. طيب غرزة الباف بنشتغلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة، بقى كده معايا حلقتين، هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج واشد لفوق كده، بوصل لطول ال3 سلاسل بتوعي كده. دي مرة. ارجع تاني الف الخيط تاني مرة، هدخل فراغي هسحب الخيط وهخرج واسحب لفوق كده مرتين، بلف الخيط بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج وارفع لفوق 3 4 5. 5 مرات لفيت الخيط ودخلت ولفيت الخيط وخرجت زي ما احنا شفنا كده. بقى معايا على الابره كام حلقه؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. هلف الخيط واخرج من 10. اتبقى معايا ايه؟ الحلقه الاساسيه والحلقه اللي انا لفيت وخرجت بيها، هلف الخيط واخرج منهم هما الاتنين. 3 سلسله عشان نروح من المكان دوت للسلسلتين الباقيين. العمود بلفه مش هشتغل فوقيه، بتجاهله خالص. 1 2 3، واروح اكرر غرزة باف فوق السلسلتين مكونة من 5 لفات. بلف الخيط ادخل الف الخيط واخرج وارفع لفوق، ارجع 2 3 4 5. معايا على الابرة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. بلف الخيط واخرج من 10، ارجع الف الخيط واخرج من 2. 3 سلسلة، 1 2 3، وارجع اكرر فوق كل سلسلتين، بتجاهل الاعمده خلاص خالص، وفوق كل سلسلتين بشتغل غرزه باف لغايه ما في النهايه خالص بتكون معايا 8 غرزه باف. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في النهايه بعد ما اشتغلت اخر غرزه باف بعديها 3 سلاسل. هروح للفراغ اللي هو فوق غرزه الباف نفسه، حرف الفي الخاص بغرزه الباف زي ما احنا شايفين، واقفل بغرزه منزلقه. طيب السطر اللي جاي بردك ببتدي اشتغل على السلاسل، يعني همشي بمنزلقه لغاية السلاسل ال3 اللي احنا طبعا كنا بنشتغلهم تحت زي ما احنا شايفين. هرتفع 1 2 3، وهعتبره عمود بلفة في الفراغ ده، وهشتغل كمان 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، يعني العدد بتاعي بيكون 3 عمود في الفراغ الاول كده. 2 عمود 3 عمود. اول حاجة اشتغلتها 3 عمود بلفة في الفراغ ده. الفراغ اللي جاي بيكون فيه غرزتين باف، ما بين كل غرزة وغرزة 3 سلسلة، بس قبل ما اروح لهم باخد ما بينهم وبين ال3 عمود دول 3 سلسلة. 1 2 3، وهلف الخيط وهدخل هنا اشتغل اول غرزة باف. 1 2 3 4 5. غرزة الباف بتاعتنا في المفرش ده كله من 5 حلقات. غرزة الباف في الشكل الطبيعي بتكون 4 لفات بس. ده 1 1 2 3، وتاني في نفس الفراغ هو كمان غرزة باف. 1 2 3 4 5 لفات ونخلص غرزتنا. طيب عشان اروح بقى من المكان دوت للمكان اللي بعده 3 سلسلة. 1 2 3، يعني ما بين كل غرزة وغرزة بشتغلها او كل مجموعة ومجموعة بشتغلها باخد 3 سلسلة. اما غرز العمود بلفة بيكون 1 2 3 كلهم مع بعض، بعديهم 3 سلاسل، وغرزتين الباف في فراغ واحد ما بينهم 3 سلاسل، وبعدهم كمان 3 سلاسل. هروح بقى للفراغ اللي جاي، يعني فراغ بعمل فيه 3 عمود وفراغ بعمل فيه 2 باف، 3 عمود 2 باف، وهكذا. 1 2 3، وبعد كده باخد 3 سلسلة. 1 2 3، ارجع تاني اكرر 2 باف ما بين كل واحدة والتانية 3 سلسلة. 1 2 3 4 5. نلف الخيط ونخرج من كل الحلقات ما عدا الاخيرة، اتبقى 2 هلف الخيط واخرج منه. احنا اتفقنا بنعمل في الفراغ ده 2 باف بس، ما بين كل واحدة والتانية 3 سلسلة. 1 2 3، وارجع تاني في نفس الفراغ غرزة الباف التانية. 1 2 3 4 5. نطلع من 10 حلقات، وبعد كده نرجع نطلع من حلقتين عشان اروح من غرزتين الباف للفراغ اللي بعده. عمل 3 عمود باخد 3 سلسلة. 1 2 3، وهروح للفراغ ده اللي فوق ال3 سلاسل اعمل 3 عمود، ارجع اخد 3 سلسلة
بف، 3 سلسلة بف في نفس الفراغ، 3 سلسلة، 3 عمود، وهكذا لغاية ما بخلص السطر بتاعي. هكمل الراوند بتاعي وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية الراوند بتاعنا احنا اول حاجة ارتفعناها في السطر بتاعنا كانوا 3 سلسلة، وهي تعتبر عمود بلفة. في تالت سلسلة ارتفاع بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي ببتدي اعمل تزايد على السطر بتاعي كله. التزايد في المكان اللي انا فيه بيكون ازاي؟ انا عندي هنا 3 عمود، بعمل تزايد فوق اول عمود وتزايد فوق اخر عمود، والعمود اللي في المنتصف بشتغل فيه عمود واحد بس، يعني انكريز هنا بدون تزايد وهنا انكريز يعني تزايد. هرتفع 1 2 3 وهعتبر نفسي اشتغلت اول عمود، وتاني في نفس الفراغ اللي هو الفراغ اللي احنا قفلنا فيه زي ما احنا شايفين بشتغل كمان عمود بلفة. العمود اللي في المنتصف بشتغل فوقيه عمود واحد بس. العمود اللي جاي بشتغل فيه 2 عمود بلفة، 2 في نفس الفراغ. يبقى اصبح العدد معايا كام؟ تحت كانوا 3، هنا بقى 5. 1 2 3 4 5. ليه حصلوا 5؟ علشان اول عمود اشتغلت فيه 2، اخر عمود اشتغلت فيه 2، العمود اللي في المنتصف واحد بس. 2 1 2. طيب عشان اروح من المكان ده للمكان اللي فوق غرزتين الباف اللي هو فيه 3 سلاسل هعمل ايه؟ هاخد 3 سلسلة مسافة، 1 2 3. المكان اللي فوق الثلاث سلاسل ده هشتغل فيه 2 غرزة بف، بس ما بين كل غرزة وغرزة في 5 سلسلة مسافة. يبقى اول غرزة اشتغلناها بعد الثلاث سلاسل 1 2 3 4 5، ونقفل غرزة البف بتاعتنا الاولى. عشان بقى اعمل التانية في نفس الفراغ هاخد 5 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5. تاني في نفس الفراغ هو كمان غرزة بف. بعد ما خلصنا غرزتين البف اللي ما بينهم 5 سلاسل باخد 3 سلسلة، 1 2 3. يعني وانا جاية من عند الأعمدة بعمل 3 سلاسل، وانا رايحة للأعمدة بعمل 3 سلاسل. ال5 بيكونوا فين؟ داخل الاتنين بف دول. تاني بنرجع نكرر تزايد، مفيش تزايد، تزايد، 2 1 2، يعني بشتغل عمودين، عمود عمودين. واحد، تاني في نفس الفراغ 2 1 1 2. 3 سلسلة، 1 2 3، غرزة بف، كام سلسلة ما بين الغرزة والتانية؟ 5 سلسلة، 2 3 4 5، غرزة بف تاني في نفس الفراغ. 3 سلسلة، 1 2 3 عفوا. وبكرر بقى اللي احنا عملناه فوق التلاتة عمود بخليهم 5. ازاي؟ اني بعمل تزايد في اول واحد وتزايد في اخر واحد، واللي في النص بشتغل واحد. ارجع 3 سلسلة فوق الباف دول بشتغل فوق الثلاث سلاسل اللي عند منتصف الباف دول بشتغل باف، 5 سلسلة باف، وبكرر بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. ولو ناخد بالنا احنا خلاص كده ابتدينا نكون شكل المربع. عندي هنا زاوية وهنا زاوية، وخلاص بقى جوانب المربع بتاعتي بالشكل ده. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده ابتدى خلاص المربع بتاعي يتكون بالشكل ده. طيب السطر اللي جاي بيكون ازاي؟ بعد ما خلصت اخر باف اخدت 3 سلسلة بقفل في ثالث سلسلة ارتفاع، بكرر اللي عملته في السطر اللي فات. فوق اول عمود بشتغل مرتين، فوق اخر عمود بشتغل مرتين، العمود التاني اللي هو دوت بشتغل عليه مرة، فوق العمود اللي في المنتصف بشتغل سلسلة، 1 2 3، وهعتبره اول عمود، وفي نفس الفراغ هو بشغل كمان عمود بلف. يبقى اول عمود اشتغلت عليه 2 عمود، هشتغل على العمود اللي بعده عمود واحد. طيب هنا في عمود عندي لا احنا كده دخلنا على العمود اللي بعده، العمود بتاعي اهو.
كده اشتغلت 2 1. هنا هيكون عندي عمود في المنتصف، باخد فوقيه سلسلة واحدة وهسيبه لاني اخدت سلسلة فوقيه. هروح بقى للعمود اللي بعده واشتغل عمود، يبقى عمودين، عمود سلسلة بسيب تحتها عمود، عمود، عمودين، 1 تاني في نفس الفراغ 2. احنا ايه الترتيب بتاعنا هنا يا بنات؟ 2 عمود مرتين، عمود واحد، سلسلة، سبت تحتها دوت العمود ده، بعد كده رجعت عمود واحد، رجعت عمودين، 3 سلسلة مسافة 1 2 3. هيقابلني بقى غرزتين البف اللي ما بينهم كام سلسلة؟ بينهم 5 سلاسل. هدخل اشتغل بف 3 سلاسل، بف 3 سلاسل، بف، يعني 3 مرات بشتغل غرزة بف في الفراغ ده. ده 1 2 3 4 5. اول غرزة بف، وما بين كل واحدة والتانية بناخد 3 سلاسل مسافة، 1 2 3. هرجع تاني غرزة بف، 3 سلسلة، 1 2 3. تالت مرة بعمل غرزة بف، تلات سلاسل، 1 2 3. هروح للأعمدة الخمسة، بشتغل فوق أول عمود مرتين انكريز، 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، عمود واحد في العمود رقم 2، سلسلة فوق العمود رقم 3 وبسيبه مبشتغلش فوقيه. هروح للي بعده اشتغل عمود، واخر عمود بعمل فيه انكريز يعني تزايد، بشتغل فوقيه 2 عمود بلفة، 1 2 1 2 3. بكرر بقى اللي عملته هنا، 3 غرزة بف في نفس الفراغ ما بين كل واحدة والتانية، 3 سلسلة كده، 1 1 2 3. هنا هدخل رقم 2 بف، 1 2 3. 3 بف في نفس الفراغ، 3 سلسلة، 1 2 3. وهبتدي اكرر زي ما عملنا طبعا في الجانب اللي احنا اشتغلناه او الجانبين اللي اشتغلناهم كلهم مع بعض زي ما احنا ايه شايفين. بصوا بكمل بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة وهرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين، بس بوريكم شكل المربع بتاعنا. بعد ما اخدت بعد اخر غرزة بف 3 سلسلة، بروح لتالت سلسلة ارتفاع وبقفل بغرزة منزلق. اللي عملته تحت هو بكرره بس مع اختلاف عدد الأعمدة. أول عمود بعمل فوقيه تزايد، العمود اللي بعده عمود، العمود اللي بعده عمود، بعد كده هاخد سلسلة فوق السلسلة وهسيبها، وبعد كده هكرر عمود عمود عمودين، 1 2 3. وفي نفس الفراغ هو بشتغل عمود، عمود رقم 2. بصوا دايما خدوا بالكم من عمود رقم 2 عشان لما بتقفلي بمنزلقة بتحس ان في حلقة مرفوعة وحلقة نازلة، فممكن ما تاخديش بالك من المكان بتاعه زي ما حصل معايا من شوية. باخد بالي بعد الحلقتين وبدخل وبشتغل تحتيهم العمود بتاعي. يبقى كده عمودين، عمود عمود في رقم 3، فوق السلسلة سلسلة زيها، عمود عمود، عمودين، 1 في نفس الفراغ، 2. زي ما احنا شايفين بيكون الشكل بتاعي كده، 3 سلسلة، 1 2 3. هنا عندي فراغين، فراغ هنا ما بين غرزتين باف دول، وفراغ هنا ما بين بردك غرزتين باف دول، الغرزة دي مشتركة ما بين الاتنين. خلاص يبقى عندي هنا 3 سلاسل و3 سلاسل، فوق كل 3 سلاسل هشتغل 2 باف ما بينهم 3 سلاسل، يعني هشتغل باف 3 سلاسل، باف 3 سلاسل، وهروح اشتغل باف 3 سلاسل باف. خلاص يا بنات، اول باف اهي، 1
3 سلسلة، 1 2 3. تاني في نفس الفراغ هو 2. ارجع عشان اشتغل بقى في الفراغ اللي جاي 2 بف من هنا، عشان بعد الغرزة دي باخد كمان 3 سلسلة، 1 2 3. مسافة ما بين الاتنين بف دول والاتنين بف دول. اول بف كده 1، 3 سلاسل، 1 2 3. تاني بف، 1 2 3. وارجع اروح للاعمدة بتاعتي، اكرر اللي عملته في بداية السطر بتاعي. 2 عمود، عمود عمود سلسلة، عمود عمود، 2 عمود. تزايد فوق اول عمود كده 1 2. العمودين اللي بعدهم فرداني، يعني 1 1. سلسلة، عمود عمود، عمودي، 1 2. 1 2 3. وهرجع اكرر 2 بف ما بينهم سلسلتين، 3 سلاسل، 1. كده اول بف و3 سلسلة، 1 2 3. في نفس الفراغ هو كمان 2. كده خلصنا رقم 2. علشان امشي من هنا لهنا 3 سلاسل، اروح للفراغ اللي بعده، اشتغل اول غرزة بف فوق ال3 سلاسل دول، 1 1 2 3. واروح اشتغل في نفس الفراغ غرزة البف التانية. ارجع 3 سلاسل وبكرر بقى بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها زي ما احنا شايفين. هكرر لغاية نهاية السطر وارجع لكم نكمل السطر اللي جاي مع بعض. والسطر اللي جاي هيكون السطر الاخير اللي بنشبك فيه الوحدتين او الوحدات بتاعتي اللي حوالين بعضها مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بتاعي، زي ما احنا شايفين بيكون الشكل بتاعي كده. 1 2 تالت سلسلة ارتفاع بنقفل فيها بغرزة منزلقة. السطر دوت هنبتدي بقى نقفل السطر الاخير، يعني هشتغل معاكم اكتر من جانب بطريقة ان احنا طبعا اول مربع بتشتغليه كامل زي ما احنا شايفين كده لغاية اخر سطر. اما كل المربعات اللي هتبتدي تشبكيها بتسيبي اخر سطر هو اللي بتشبكي فيه بقية المربعات اللي حواليه. هنشوف ازاي يعني نختم المربع بتاعنا، وهنشوف كمان ازاي نقدر نشبك المربعات مع بعض. فوق اول عمود بقى هنرتفع 1 2 3، وهبتدي اشتغل 2 عمود بعد منهم كمان معاه في نفس الحلقة، يعني كأني بعمل تناقص او بشتغل غرزة كلاستر. كل التلاتة بيكونوا في حلقة واحدة من فوق. طيب احنا كده ارتفعنا 3 سلاسل، هروح بقى للاتنين اللي بعديهم واشتغلهم كمان معايا حلقة. بلف الخيط بقى حلقتين، هدخل تاني فراغ عندي، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين 1 2، واخلي الحلقة الاخيرة مع الحلقة الاساسية. هرجع الف الخيط وادخل في العمود رقم 3، الف الخيط واسحب واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين 1 2، واخلي الحلقة الاخيرة. كده بقى معايا حلقة اللي هي فيها 3 سلاسل الارتفاع، وحلقتين بتوع العمودين اللي بعديهم الف الخيط واخرج من التلاتة مع بعض. 3 سلسلة، 1 2 3. ارجع هيقابلني العمود ده والسلسلة والعمود اللي بعده، بشغل التلاتة دول مع بعض زي دول بالظبط. معايا حلقة، هلف الخيط. احنا طبعا اول مرة كان معانا 3 حلقات، لكن بعد كده هيختلف. هدخل الفراغ بتاعي الاول، الف الخيط واسحب، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة بتاعتي، هلف الخيط وادخل فوق السلسلة، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة، الف الخيط واخرج وادخل فوق العمود رقم 3 بالنسبة لي في المجموعة دي. الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين. اتبقى كده الحلقة الاخيرة معايا. هنا العدد اختلف زي ما قلت لكم، بقى معايا 3 حلقات، ال3 اعمدة والحلقة الاساسية. هنا ما كانش عندي يعني الحلقة الاساسية هي كانت سلاسل الارتفاع، يعني العمود الاول. لكن في كل مرة بعد كده هيكون معاكي 4 حلقات، تلف الخيط وتخرجي منهم كلهم مرة واحدة. 1 2 3 سلسلة،
والثلاث اعمدة اللي في الاخر هعملهم بنفس الطريقة. 1 2 3. معاكي 4 حلقات لفي الخيط واخرجي منهم كلهم. 3 سلسلة، 1 2 3. هبص الاقي عندي هنا بقى ايه غرز الباف بتاعتي. عندي كام فراغ في السلاسل؟ 1 2 3. فوق كل 3 سلاسل بشتغل 2 باف، وما بين كل واحدة فيهم والتانية 3 سلاسل، وما بين طبعا كل 2 والمجموعة اللي بعدها 3 سلاسل. يبقى اول فراغ هشتغل فيه اول باف 1 3 سلسلة، 1 2 3. وهشتغل رقم 2 في نفس الفراغ. علشان اروح اسيب بقى الاتنين دول واروح اشتغل 2 تانيين هنا باخد 3 سلاسل. هنا كمان 2 باف 1 1 2 3. وهدخل تاني اعمل رقم 2. 3 سلسلة، 1 2 3. واروح اشتغل الاتنين باف اللي في السلاسل الثلاثة الاخيرة. 3 سلسلة، 1 2 3. وفي اخر فراغ بشتغل اخر غرزة باف. يبقى كده العدد بقى معايا كام؟ 1 2 3 4 5 6. بقى عندي كام فراغ بقى؟ 1 2 3 4 5. ناخد بالنا من الاعداد دي. وفوق القلب هنا عندي كام فراغ؟ عندي هنا 1 2 وقبله 1، وهيكون يعني قبله 1 وابعده 1. 3 سلسلة، وهروح اشتغل 3 عمود الاولانيين مع بعض حلقة واحدة من فوق. معايا 4 حلقات بخرج منهم كلهم. 1 2 3 سلسلة، واخد الثلاث فراغات اللي جايين مع بعض. 1 2 3. معايا 4 حلقات بخرج منهم. 1 2 3. اخر 3 اعمدة بناخدهم مع بعض. 3 سلسلة، 1 2 3. بكمل بنفس الطريقة لغاية بصوا ما اخلص الجزء ده والجزء ده. هرجع لكم في الجزء الاخير نشبك مع بعض ونشوف كمان هنقفله ازاي، ونشوف كمان في الزاوية اللي ما بين كل 4 مربعات هنعمل ايه. رجعت لكم تاني. المفروض خلاص بقى نبتدي نشتغل اخر زاوية، يعني اخر اللي هي الزاويتين دول مع بعض كده. بعد ما خلصت القلب بتاعي واخدت 3 سلاسل هروح اشتغل اول غرزتين باف 1 1 2 3. بصوا اول 3 سلاسل مش هشبك فيهم واشتغل تاني باف. كده اول 3 سلاسل ما شبكناش دلوقتي. 1 2 3. تاني 3 سلاسل، غرزة باف هنا. رقم 3 1 2 3. وغرزة باف في نفس الفراغ. رقم 4 هبتدي اشبك. هرتفع بقى، احنا كنا بنرتفع كام سلسلة؟ 1 2، لا عفوا 1. وبعد كده هسحب الخيط بتاعي بالشكل ده، وهروح في المكان ده. هنشوف طبعا هاخد انهي زاويتين. هاخد الفراغ ده والفراغ ده، شايفين؟ بصوا
كده بالشكل ده. انا سبت 3 فراغات من هنا، واخر فراغ يعني اخر 3 سلاسل و3 سلاسل هم اللي بشبك فيهم، بشبك هنا وهنا. بسحب بقى الحلقة بتاعتي دي كده وبجيب الفراغ. بصوا المكان اللي انا واقفة عنده يا بنات زي هنا زي هنا، هجيب الفراغ ده هنزل كده. بصوا من السلسلة رقم 2، يعني بعد 1 من هنا رقم 2 او 1 من هنا ورقم 2 برضه. بدخل بسحب الحلقة بتاعتي من هنا اهو، واخد سلسلة رقم 3، واروح بقى اشتغل غرزة الباف الاولى هنا 1. طيب السلاسل اللي جاية كمان هشبك فيها. طيب يبقى بنعمل ايه؟ 1 سلسلة وبرفع شغلي بالشكل ده، واروح لسلسلة التانية في ال3 اللي بعديهم بدخل فيها اهي. هسحب الحلقة دي كده من تحت وهرتفع سلسلة، واروح اشتغل غرزة الباف التانية 1. كده شبكنا اول مربعين مع بعض. طبعا المربعات التانية انا لو انا في مربع تاني عندي في الجهة دي كنت شبكت بردك بنفس الترتيب يا بنات. خلاص ناخد بالنا من نقط الالتقاء او نقط التشابك. طيب ال3 سلاسل دول هنا مش هشبك في ال3 سلاسل اللي بعديهم، معنى كده ان هعملهم كاملين. احنا كده خلصنا 6 بف، 1 2 3 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طيب ارجع تاني وهشبك فين؟ قبل ما اروح اشبك هعمل زي ال3 عمود دول مع بعض، هعمل قصادهم 3 عمود هنا. بعد ما عملت ال3 عمود هاخد 3 سلسله. في ال3 سلسله اللي جايين هشبك، يعني باخد سلسله وبسحب شغلي اللي فوق كده اهو. فين بقى ال3 دول؟ اهو اللي بعد ال3 عمود، يعني انا بسيب ال3 عمود من هنا وبسيب ال3 عمود من هنا، وفي السلاسل ال3 اللي بعد ال3 عمود اهم دول. بصوا بعد اول 3 عمود مع بعض باجي في السلاسل دي في تاني سلسله، بدخل واسحب الحلقه بتاعتي اللي احنا عملناها الناحيه التانية، اخد سلسله واروح اشتغل 3 اعمده فوق بعض هنا 1 فوق السلسلة 2 فوق العمود ده 3. اسحب حلقاتي. بنشبك فين كمان؟ بنشبك في ال3 سلاسل اللي جايين، يعني باخد سلسلة هسحب شغلي كده واروح لسلسلة رقم 2 وبسحب الحلقة بتاعتي وباخد سلسلة تالتة. 3 عمود دول باخدهم مع بعض 1 2 3 واسحبهم مع بعض بالشكل ده. طيب 3 سلاسل اللي جايين مش هشبك فيهم 1 2 3. ونشوف بصوا شغلنا بقى. شفتوا اماكن التشبيك بتاعتنا؟ على فكرة لو حابين هنا، هو طبعا الباترون بيقول ان احنا ما بنشبكش هنا، بنسيبها زي ما هي كده، لكن لو حابين تشبكوها هنعمل بالظبط زي ما عملنا في الاماكن ايه اللي احنا بنشبك فيها. زي ما احنا شفنا ان بعمل سلسلة، وفي السلسلة رقم 2 ما بعملهاش، بس بسحبها من الجهة التانية وارجع اعمل بعديهم سلسلة. هرجع بعد كده بشبك فين؟ بعد ال3 سلاسل بعمل اول غرزة بف، غرز الباف لو عايزاها منتفخة اكتر هتخليها 6 لفات او 7 زي ما انت حابة. طيب ال3 سلاسل اللي جايين هشبك فيهم، يعني بعمل سلسلة وبروح للمكان اللي زيهم بالظبط، يعني احنا سيبنا ال3 سلاسل دول هسيب ال3 سلاسل دول زيهم، وكنا سايبين ال3 عمود اللي مع بعض برضه. هاجي بقى في السلسلتين ال3 سلاسل اللي فوق غرزة الباف اللي هما بين غرزتين الباف دول في رقم 2 بسحب الحلقة بتاعتي وبعمل سلسلة. حابين تزودوها سلسلة كمان مش هيحصل اي حاجة. هروح اعمل في نفس الفراغ غرزة الباف التانية 1 زي ما احنا شايفين بالشكل ده.
انا اخدت اول ايه من الزاوية دي كده، اخدت اول 3 سلاسل، وهاخد كمان تاني 3 سلاسل، يعني هاخد سلسلة وهسحب من وسط السلاسل دي رقم 2 الحلقة بتاعتي، واخد سلسلة او سلسلتين زي ما انتوا حابين، بس هي طبعا الطبيعي سلسلة واحدة بس. وهروح فين بقى؟ هروح انا شبكت هنا في فراغين يا بنات، مش هشبك تاني. المربع كده بتاعي دوت اتشبك في المربع ده. الفراغ رقم 3 ده بيكون مشترك ما بين الاربع مربعات اللي بنشبكهم حوالين بعض، ورقم 3 اللي جاي ده بردك بيكون مشترك ما بين الاربع مربعات مع بعض. 1 2 3. واروح بقى للفراغ الاخير اشتغل وغرزة بف 1 1 2 3. وهنا كسبنا كام؟ 3 سلاسل. 3 سلاسل. الثلاث سلاسل في المنتصف دول زي ما قلت لكم بيكونوا مشتركين في الزاوية، والثلاث سلاسل دول بردك مشتركين في الزاوية. ارجع غرزة بف اللي هي الاخيرة، 3 سلاسل 1 2 3. وبروح غرزة فوق الثلاث اعمدة اللي مع بعض في حرف الفي بتاعهم، بقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كده شفنا الوحدة بتاعتنا وشفنا طريقة تشبيكها. طيب في هنا بيكون عندي دايرة صغيرة فيها اكتر من غرزة بف، تجمع لي بقى المربع ده مع المربع ده مع المربعين اللي بيكونوا في الاتجاه التاني، يعني احنا بيكون عندنا كده المربعات حوالين بعضها. بنعمله ازاي؟ تعالوا نشوف هنعمله ازاي مع بعض. بنجيب الخيط بتاعنا، انا طبعا بحاول اشتغل باكتر من لون عشان بس يبان ايه النقط بتاعتنا. طيب عايزين نشوف نقاط التشابك ما بين الاربع وحدات او الوحدتين عامة. الاربع وحدات هنشوفها دلوقتي، لكن ما بين كل وحدة والتانية عايزين نعرف في كل جانب بيكون عندي كام نقطة تشبيك. عندي 1 2 3 4 5 6. طيب ترتيبهم فين؟ بالنسبة للوحدة دي هبص الاقي عندي هنا في الزاوية عندي كام فراغ؟ 1 2 3 4 5. في اخر فراغين ببتدي اشبكهم مع الفراغين اللي هنا دول، يعتبروا هنا عندي بردك الاخير او الاول، يعني على حسب بقى الاتجاه بتاعكم. السلاسل دي ماليش علاقة بيها، ببتدي اشبك في السلاسل اللي هي 1 2 اللي فين، اللي ما بين القلب، السلاسل التلاتة اللي في المنتصف. ارجع بسيب الثلاث سلاسل دول وباخد 1 2 ورقم 3 زي ما قلت لكم من هنا او من هنا مشتركة مع الزوايا الاربعة. خلاص يبقى عندنا 6 وعرفنا الاماكن بتاعتهم فين. ببتدي اجيب الخيط بتاعي، بلف الخيط بالشكل ده وبلف الخيط واخرج منه واعمل حلقة عقدة بداية. هعمل 4 سلاسل 1 2 3 4. هروح لاول سلسلة هدخل فيها واقفلها بغرزة منزلقة. هرتفع 3 سلسلة 1 2 3 واشتغل غرزة بف داخل الفراغ 1 واقفلها. الحلقة بتاعتي هسحبها كده. هاجي بقى احنا عندنا ده الفراغ اللي هو في المنتصف رقم 3 وده الفراغ بردك رقم 3. انا دلوقتي بشبك هنا، هاخد السلسلة رقم 2 من هنا هسحب منها الحلقة بتاعتي كده، انا شبكت خلاص. طيب بعد كده هرتفع 3 سلسلة تاني 1 2 3 وهنزل تحت في الفراغ بتاعي اعمل غرزة منزلقة. يبقى احنا شبكنا اول غرزة بف. ارجع تاني ارتفع 1 2 3 وادخل اشتغل تاني غرزة بف. واخلصها. والحلقة بتاعتي هنا انا شبكت في المربع الاول، بروح بقى للمربع التاني اهو يا بنات. بصوا انا شبكت في فراغين، ده الفراغ التالت. بدخل في سلسلة رقم 3 واسحب الحلقة بتاعتي 1 2 3 سلسلة وانزل داخل الدائرة اللي هي فيها 4 سلاسل اعمل منزلقة. كده احنا شبكنا في المربعين دول. لو عندي مربعين تاني الجهة التانية هشبك بردك في الفراغ اللي بيكون في المنتصف اللي هو رقم 3 بالنسبة طبعا للزوايا بتاعتي.
ارجع تاني، انا كده مفيش عندي مربعات، فاوريدي هشتغل بقى ايه غرزتين الباف التانيين بشكل ايه مختصر على طول. 1 2 3 سلسلة، وغرزة الباف التالتة 1 2 3 4 5. بخلص غرزة الباف. انا لو بشبك هسحب دي واسحبها من هناك، وبعد كده ارجع اعمل 3 سلسل. لكن انا خلاص مش بشبك في حاجة. 1 2 3 وانزل اعمل منزلقة. 1 2 3 واشغل اخر غرزة باف عندي في الفراغ ده، واختمها. 1 2 3 وانزل اعمل اخر غرزة منزلقة. وبعد كده بقى بعد ما بخلص خالص بروح شادة الخيط من الابرة بالشكل ده، وبسيب 10 سنتي، وببتدي ايه انضف الشغل بتاعي بابرة التنظيف. طيب كده احنا كده خلاص عرفنا الوحدة بتاعتنا بنعملها ازاي. عرفنا كمان الوردة دي اللي في المنتصف بنشبكها فين بالظبط. عرفنا اماكن التشبيك بالنسبة للمربعات بتاعتي كلها. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، اللي هو طبعا مربع القلوب مع غرزة الباف. اتمنى يا رب انه يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وكمان فعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.